Al-Iman TV, sarana penyubur keimanan. رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فمرحبا بإخواني الأحبة في هذا المجلس الرابع من مجالس يوم الخميس من أيام هذه الدورة التي أسأل الله عز وجل أن يجعلها مباركة. في هذا الموضوع ذي الخطورة الكبرى والأهمية العظمى، وهو الكلام عن شخصيات شوهت الإسلام حيث نسبت إليه ما ليس فيه. وهذه الشخصيات كما قلنا سابقا شخصيات قدمت للعالم الإسلامي على أنها أئمة يقتدى بها، مع أن فكرها مجانف للحق، مجانب للصواب، مخالف لما عليه أهل السنة والجماعة. واليوم نبدأ الكلام بالكلام عن أبي الأعلى المودودي قبل أن نتكلم عن سيد قطب، وذلك لأن المودودي هو الصورة الأصل لسيد قطب، فإن سيد قطب يكاد أن يكون نسخة من المودودي حتى في أدق المسائل، غير أن سيد قطب تميز بالبلاغة. فنبدأ بالمودودي قبل أن نتحدث عن سيد قطب. وهذه الشخصيات كلها يجمعها رابط الغلو في السياسة. وأبو الأعلى المودودي كالمتقدمين الذين تكلمنا عنهم جمال الدين الأفغاني وحسن البنا، سيطرت عليهم فكرة السياسة وإقامة الخلافة الإسلامية على فهمهم هم وبطريقتهم هم، وكانوا يرون أن تحقيق هذه الغاية تغتفر فيه الوسائل، فالوسائل يتساهل فيها من أجل تحقيق هذه الغاية، لأن الغاية تبرر الوسيلة. أبو الأعلى المودودي من علماء الهند، ولد في الهند سنة 21 و300 وألف من الهجرة، وعاش نحو 78 سنة، وقد اشتغل في أول أمره بالصحافة، وأسس الجماعة الإسلامية في الهند في سنة 1360 من الهجرة. وكان زعيما ومفكرا لها، وقد كانت له أفكار تخالف ما عليه أهل السنة والجماعة بناء على سيطرة هذه الفكرة التي ما سيطرت على رأس إلا حرفته، وهي الفكرة السياسية. فكان عنده غلو في السياسة والحكم حتى جعل ذلك غاية الغايات من بعثة الأنبياء عليهم السلام، مخالفا الأدلة وما أجمع عليه أهل السنة والجماعة من أن الغاية من بعثة الرسل هي تحقيق التوحيد والعبودية لله عز وجل. يقول المودودي، وقد ذكرنا شيئا من كلامه فيما تقدم في كلامنا عن خطر جماعة الإخوان، يقول: الغاية المنشودة من رسالة أنبياء الله عليهم السلام في هذه الدنيا أن يقيموا فيها الحكومة الإسلامية
ولذلك سعى كل نبي وكل رسول لإحداث الانقلاب السياسي حينما بعث، إلى آخر كلامه الذي ذكرته لكم عندما تكلمنا عن خطورة الإخوان المسلمين. وقال: إن إقامة حاكمية الله هي الهدف الذي بعث من أجله الأنبياء عليهم السلام. وهم يقصرون الحاكمية على السياسة، هم عندما يتكلمون عن الحكم يقصدون بذلك السياسة فقط وعلى فهمهم. ولذلك من لطائف الشيخ الألباني رحمه الله أنه ذكر في شريط له أنه صلى الجمعة في مسجد من مساجد الأردن، وكان الخطيب يقول يعني فيما ذكر ولابسا يعني البذلة والكرفتة، وكان يتكلم عن الحكم بغير ما أنزل الله بحماس. قالوا بعدما فرغ من الخطبة قال: قلت له: جزاك الله خيرا على حماسك وبيانك وجوب الحكم بما أنزل الله، لكن لا أراك تحكم بما أنزل الله، فأنت تلبس هذا اللباس الفرنجي وحليق، وحكم الله أنه يجب أن تعفي اللحية وكذا، فأنت نفسك ما تحكم بما أنزل الله. هم طبعا ما يرون أن الحكم بما أنزل الله يعني أن تلزم شريعة الله، بل في حقيقة أمرهم لا يعنون أن الحكم بما أنزل الله هي أن تقوم بتحكيم الشريعة في الحدود وغيرها، هم يعنون أن تصل بالشريعة إلى الحكم، أن تصل بالشريعة إلى الحكم، فهي سلم للوصول إلى الحكم. ولذلك كان عند المودودي غلو في الحاكمية وإيجاب السعي للوصول إليها. يقول: كل من له أدنى بصيرة بمسائل الحياة الإنسانية لا يخفى عليه أن المسألة التي تتوقف عليها قضية صلاح الشؤون البشرية وفسادها إنما هي مسألة زعامة الشؤون البشرية ومن بيده زمام أمرها. وهذا يدلك على أن هذا الرجل وسائر الرجال القادة في فكر جماعة الإخوان المسلمين هم ينظرون إلى الحكومة ولا ينظرون إلى تربية الناس على الدين والعمل على إصلاح الناس بالدعوة إلى التوحيد والسنة، لأن المعلوم أنه إذا صلحت الرعية صلح الراعي، ما يعملون بهذا، وإنما هدفهم كله تربية وعملا هو القمة، الرأس، الحكومة. يقول المودودي: إن مسألة القيادة والزعامة إنما هي مسألة المسائل في الحياة الإنسانية وأصل أصولها، بل إنه غلا حتى جعل الدعوة إنما تكون لهذه المسألة وتتمحور حول هذه المسألة، وأن هدف الدعاة يجب أن يكون تحقيق هذه المسألة. يقول المودودي: الذي يأتي داعيا إلى طريق مخصوص لمعالجة شؤون الدنيا ويعتقد أن في اتباع هذا الطريق الفلاح والنجاة،
فلا بد له من أن يسعى ويجتهد لإحراز مقاليد السلطة والحكم. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا تسأل الإمارة، ويقولون الداعية يجب أن يكون هدفه أن يصل إلى مقاليد الحكم ومقاليد الزعامة. ولهذا كغيره كان يحرض على الحكام ويعتبر أن الحاكم الظالم الباغي الجائر تبطل ولايته بذلك، خلافا لما عليه أهل السنة والجماعة من وجوب الصبر والنصيحة وما دلت عليه الأدلة. يقول: إذا تسلط ظالم أو فاسق على منصب الإمارة أو الإمامة فإمارته باطلة في نظر الإسلام، فإمامته باطلة في نظر الإسلام. وهو يصور الإسلام على أنه دين دموي ثوري، فيقول: إن الإسلام فكرة انقلابية. أولا وصف الإسلام بأنه فكرة، وهذا من جهلهم. الإسلام ليس فكرة، الإسلام دين مبني على الوحي. إن الإسلام فكرة انقلابية ومنهاج انقلابي. ويقرر ويكرر أن الجهاد إنما هو الجهاد ضد الحكام، وأن الجهاد ليس قصده الإصلاح، إصلاح الناس، وإنما قصده الولاية. وذلك يقول: الجهاد الإسلامي لا يتعرض لعقائد الناس ومناسكهم أو مناهج شؤونهم الاجتماعية التي اختاروها وآثروها لأنفسهم، فلهم الخيار في أن يدينوا بما شاءوا من العقائد، ولهم الحرية التامة في أن يختاروا ما استحسنوه من المناهج، لكنه لا يرضى أن تكون لهم الحرية في تسيير دفة الحكم. ويقول حاثا على الثورات والنزاع المسلح، ومهونا من شأن منهج السلف ومنهج أهل السنة والجماعة في أن طريق الإصلاح هو الدعوة إلى التوحيد والسنة وعبادة الله سبحانه وتعالى، يقول: يصبح من العبث الدعوة إلى الإسلام على طريقة التبشير المسيحي. يعني انظر ما في هذا الكلام من تنفير وتقبيح لمنهج الدعوة السلمية. يقول: هذه الدعوة اللي تقوم على دعوة يعني على السلم وعلى التوحيد وعلى عدم منازعة الحكام، هذه مثل التبشير المسيحي، عبث. يقول: يصبح من العبث الدعوة إلى الإسلام على طريقة التبشير المسيحي، ولو طبعت ملايين النشرات تدعو إلى التمسك بالإسلام وتصيح بالناس أن اتقوا الله صباح مساء، لما كانت ذات فائدة تذكر. إذ ما هي الفائدة العملية التي ستنجم عن تأكيد أن الإسلام صالح لكل زمان ومكان،
وأن فوائده ومزاياه ليس لها مثيل عن طريق القلم والخطابة. طيب ماذا يتصور؟ يقول إن حاجة العصر تتطلب إبراز هذه المزايا بصورة عملية. إننا نعيش في عالم يقوم على الصراع والكفاح، والخطابة والوعظ لن تفلح في تغيير مجراه، ولكن الكفاح الثائر وحده هو الذي يستطيع ذلك. فجاء بمخالفتين عظيمتين للمنهج الشرعي. المخالفة الأولى التهوين من شأن الدعوة السلمية الصحيحة، والمخالفة الثانية الدعوة إلى الكفاح المسلح في داخل الديار الإسلامية. ويقول مبينا ثمرة هذا الكفاح الذي يدعو إليه مهونا من شأن الدعوة. ومعنى هذا يعني أنتم يا معاشر التجار الذين تطبعون كتب التوحيد وتطبعون الرسائل لا تضيعوا أموالكم في هذا، هاتوا أموالكم عندنا نحن للكفاح المسلح. يقول لعله قد تبين لكم من كتاباتنا ورسائلنا أن غايتنا النهائية التي نقصدها من وراء ما نحن بصدده الآن من الكفاح إنما هي إحداث الانقلاب في القيادة. وأعني بذلك أن ما نبتغي الوصول إليه والظفر به في هذه الدنيا أن نطهر الأرض من أدناس قيادة الفسقة الفجرة وسيادتهم. ليس أن نطهر الأرض من الشرك، ليس أن نطهر الأرض من البدع، وإنما أن نطهر الأرض من أدناس قيادة الفسقة الفجرة وسيادتهم. فهم لا يرون هؤلاء الحكام باعتبار أنهم فسقة بقولهم أنهم حكام، بل يجب إزالتهم والكفاح ضدهم. وبهذا هم يوجبون العمل المنظم. فلا بد من أن يكون الإنسان منتميا للتنظيم. يقول المودودي: إذا أراد أحد اليوم أن يطهر الأرض ويستبدل فيها الصلاح بالفساد، يعني يبدل الفساد بالصلاح، والأمن بالاضطراب، يعني يبدل الاضطراب بالأمن، والأخلاق الزكية بالإباحية، والحسنات بالسيئات، لا يكفيه أبدا أن يدعوهم إلى الخير وأن يعظهم بتقوى الله وخشيته ويرغبهم في الأخلاق الحسنة، بل من المحتوم عليه أن يجمع من عناصر الإنسانية الصالحة ما يتمكن من جمعه، ويجعل منها كتلة متضامنة قوة جماعية تمكنه من انتزاع زمام الأمر من الذين يقودون موكب الحضارة في الدنيا، وإحداث الانقلاب المنشود في زعامة الأرض. وهذا الفكر يقوم عليه كثير وفي كل البلدان. تجد بعض الناس حتى بعض خريجي بعض الجامعات الإسلامية لا هم له في الدعوة إلى التوحيد والسنة، الهم كله أن يحشد قوات تؤثر في السياسة.
فعمله كله منصب على هذه القضية، لأنه ينطلق من هذا الفكر، فكر المودودي وأمثاله. ولذلك كان المودودي يرى أن من فرائض الدين إسقاط الحكومات. يقول: كل من يؤمن بالله وبرسوله ويدين بدين الحق لا ينتهي عمله بأن يبذل الجهد المستطاع لإفراغ حياته في قالب الإسلام. ما يكفي أنه يجتهد أنه يجعل حياته كلها في الإسلام، بل يلزمه بمقتضى ذلك الإيمان أن يستنفذ جميع قواه ومساعيه في انتزاع زمام الأمر. إذا كان يستنفذ جميع قواه، ماذا بقي للدعوة والتوحيد والسنة؟ كل قواه يستنفذها في انتزاع زمام الأمر من؟ من أيدي الكافرين والفجرة الظالمين، يعني من أيدي هؤلاء الحكام. ومن أجل هذا الغلو في هذه الفكرة السياسية واستباحة إسقاط الحكام ولو لم يكونوا كفرة، وهذه الفكرة في أصلها فكرة مخالفة لمنهج السلف الصالح مع ما ترتب عليها، لم يكن لأهل الفضل قيمة عند هذا الرجل. ولذلك تعرض للصحابة وطعن في عثمان كما ذكرنا سابقا عنه فيما أحسب. يقول: كان الخليفة الثالث عثمان لا يتصف بتلك الخصائص التي أوتيها العظيمان اللذان سبقاه، فوجدت الجاهلية سبيلها إلى النظام الاجتماعي الإسلامي أو الجماعي الإسلامي. ويقول أيضا: إن سيدنا عثمان رضي الله عنه حين خلف عمر رضي الله عنه أخذ يحيد عن هذه السياسة رويدا، يعني أخذ يحيد عن سياسة أبي بكر وعمر رويدا، معنى هذا أنه ينحرف. ثم قال: فطفق يعهد إلى أقربائه بالمناصب الكبرى، وهذه خيانة، ويخصهم بامتيازات أخرى اعترض الناس عليها. ويقول أيضا: في القرون التي تلت ذلك العصر الزاهر الذي هو عصر أبي بكر وعمر، جعلت تتبدل المعاني الأصلية الصحيحة لكلمات الإله، الرب، العبادة، الدين، الطاغوت، يعني تبدلت. فكانت النتيجة أن تعذر على الناس أن يدركوا حتى الغرض الحقيقي والمقصد الجوهري من دعوة القرآن. فإذا دعاهم القرآن ألا يتخذوا من دون الله إلها، ظنوا أنهم وفوا مطالب القرآن حقها لما تركوا الأصنام واعتزلوا الأوثان، والحال أنهم لا يزالون
متشبثين بكل ما يسعه ويحيط به مفهوم الإله ما عدا الأوثان والأصنام وهم لا يشعرون أنهم بعملهم ذلك قد اتخذوا غير الله إلها. لما رضوا بالحكام ولم يناوئوهم قد اتخذوا الحكام آلهة. فهذا الارتداد قديم في المسلمين بسبب أنهم سلموا للحكام. لاحظوا يا إخوان أن كلامه يشمل زمن الإمام أحمد ويشمل زمن الأئمة الأربعة ويشمل، فهؤلاء ما لهم قيمة لأنهم ما كانوا يناوئون الحكام. ويقول من الحق الذي لا مراء فيه أنه قد خفي على الناس معظم تعاليم القرآن، بل قد غابت عنهم روحه السامية وفكرته المركزية. ويقول انتقلت أزمة السياسة والحكومة بعد عمر بن عبد العزيز إلى أيدي الجاهلية إلى الأبد. يعني من زمن عمر بن عبد العزيز المسألة صارت جاهلية. طبعا هو كان يعني هم يرون أن من زمن عثمان رضي الله عنه بدأت الجاهلية، لكن من بعد عمر بن عبد العزيز انتقل الحكم إلى أيدي الجاهلية فصار الناس في جاهلية إلى الأبد. يقول انتقلت أزمة السياسة والحكومة بعد عمر بن عبد العزيز إلى أيدي الجاهلية إلى الأبد، فقامت سلطة بني أمية فبني العباس فالملوك الأتراك، والذي جاءت به هذه الحكومات. هنا يا إخوة تلاحظون أن زعمهم أنهم يسعون إلى الخلافة الإسلامية كذب، لأنهم هم يرون أن الخلافة الإسلامية التي كانت جاهلية، يريدون خلافتهم هم وولايتهم هم. وذلك حتى الخلافة العثمانية ما يرونها حكومة شرعية. وذلك ماذا يقول؟ فقامت سلطة بني أمية، هذه جاهلية، فبني العباس جاهلية، فالملوك الأتراك جاهلية. ويقول بالنسبة للمسلمين في زمنه غير خاف أن الأمة التي تتسمى اليوم بالمسلمين، غير خاف أن الأمة التي تتسمى اليوم بالمسلمين قد جمعت بين أحضانها كل رطب ويابس من الأفراد والرجال، فقد يوجد فيهم كل ما يوجد في الأمم الكافرة من أنواع الطبائع والأخلاق. ولذلك اعتبر أن الديار ديار كفر. يقول وحيث إنه لا توجد دار للإسلام كمدينة الرسول خارج القارة الهندية، يعني كمدينة الرسول في زمن الرسول صلى الله عليه وسلم. وحيث أنه لا توجد دار للإسلام لا في إندونيسيا لا في ماليزيا لا في السعودية لا في مصر لا في ما توجد دار للإسلام. إذا ما هو دار للإسلام فهو دار كفر. يقول وحيث إنه لا توجد دار للإسلام كمدينة الرسول خارج القارة الهندية، فلا بد لنا من أن نوجد مثل هذه الدار في هذه البلاد.
يعني نسعى لإقامة دار إسلام في الهند. ويقول محمد عمارة، وهو أحد مفكري الإخوان وأحد الكتاب المشهورين ولا سيما في الصحافة، يقول: لقد انفرد المودودي عمن سبق من المفكرين والمجتهدين والمجددين وأعلام الصحوة الإسلامية بوصف واقع المسلمين ومجتمعاتهم بالجاهلية، وحكم عليها بالكفر. طبعا نحن سبقا علمنا أن جمال الدين الأفغاني سبق المودودي في هذه القضية، لكن هم يعني سلسلة فكر يتوارثونه. وكتب المودودي تفكيره أثرت على سيد قطب جدا، وذلك كما قلت لكم في المقدمة إن سيد قطب يكاد يكون صورة من المودودي، فالمودودي أصل وسيد قطب فرع عنه. فهناك فقرات طويلة جدا ينقلها سيد قطب من كتب المودودي. وأما الفكر فهو الفكر، لكن حتى النقل ينقل فقرات طويلة جدا من كتب المودودي. مثلا يقول محمد أحمد الراشد، وهذا اسم حركي، يقول: قد اقتبس سيد في الظلال نصف رسالة الجهاد للمودودي في مكان واحد. وأثناء التحقيق مع سيد قطب كما في مضابط التحقيق سئل: ألم تنقل هذه الأفكار، يعني الحاكمية والتكفير، من مؤلفات أبي الأعلى المودودي؟ فأجاب: أنا انتفعت بكتب المودودي وغيرها من الكتب أثناء دراستي للإسلام. ولذلك يقول ابن الحسن الندوي: أعجب الكاتب الإسلامي الكبير الأستاذ سيد قطب إعجابا شديدا بكتاب الأستاذ المودودي المصطلحات الأربعة في القرآن، ووافقه كل الموافقة في كل الآراء والأفكار التي يتضمنها. ويقول الأستاذ القرضاوي: تأثر سيد قطب تأثرا مباشرا بما كتبه المودودي. ويقول راشد الغنوشي زعيم الإخوان في تونس موجود الآن، يقول: تأثر سيد قطب بفكر أبي الأعلى المودودي أشهر مفكر الإسلام في شبه القارة الهندية. لم تمنع مركزية العرب أن يتأثروا بالمودودي لدرجة التبعية.
ليجني العالم العربي نتيجة ذلك أفكارا تكفيرية للأنظمة والمجتمعات، وهذا منهم يعترف بهذه القضية. ويقول فهمي هويدي، وهو أيضا من الصحفيين المشهورين: لما كان المودودي هو صاحب التأويل الجديد لفاعلية الشهادتين، فقد كان طبيعيا أن يؤدي ذلك لفتح الطريق إلى اتهام المجتمع بالجاهلية، وهو ما يوحي به منهجه في كتابه المصطلحات الأربعة، وهو أيضا ما نقله عنه وتوسع فيه الأستاذ سيد قطب، بالأخص في مؤلفه الشهير معالم في الطريق، وفيه فقرات صريحة بهذا الصدد. وعندما أثيرت قضية التكفير في السبعينيات اتجهت الأنظار إلى كتابات المودودي وقطب. ولما كانت هذه الفكرة السياسية مسيطرة على المودودي، فإنه ما كان ينظر إلى الأمور الدينية، فما كان ينظر إلى سنة وشيعة، وإنما ينظر إلى ثورة، وذلك يمدح الثورات بغض النظر عن أهلها. ولما قامت الثورة الإيرانية أبدى المودودي تأييده لها، وقال: ثورة الخميني ثورة إسلامية، ثورة الخميني ثورة إسلامية، والقائمون عليها هم جماعة إسلامية، وشباب تلقوا التربية في الحركات الإسلامية، وعلى جميع المسلمين عامة والحركات الإسلامية خاصة أن تؤيد هذه الثورة، وأن تتعاون معها في جميع المجالات. وبهذا تعرف السر في كون جماعة الإخوان إلى اليوم ترتمي في أحضان إيران. انطلاقا من هذا، وقد زار المودودي الخميني وهنأه بالثورة الشرعية التي قام بها في تلك البلاد. وخلاصة الأمر يا إخوة أن المودودي رجل تأثر بفكرة السياسة والحاكمية حتى سيطرت على جميع أفكاره، وتفرع عن ذلك أفكار ضالة كثيرة، وهذه الأفكار الضالة قد انتقلت إلى من بعده، ولا زالت مؤثرة في شباب الحركات الإسلامية إلى اليوم. لعلنا نقف هنا، لأن كما قلنا بالأمس نجعل درس هذا لمدة 50 دقيقة ونقف الساعة 7:50 ونجيب عن بعض الأسئلة ونكمل غدا. أنبه يا إخوة أن غدا إن شاء الله الجمعة سنبدأ الدروس الساعة 8:30 كالمعتاد، ونأخذ الدرس الأول الذي هو منهج السلف إلى الساعة 9:30، ثم نقف، ثم نأخذ الدرس الثاني مباشرة الذي هو فرق خالفت منهج السلف، وغدا سنتكلم عن داعش إن شاء الله، من الساعة 9:30 إلى 10:30، ثم نقف، تنصرفون للصلاة إن شاء الله، والساعة 5:45 نبدأ دروس المساء. ما فهمت هذا السؤال. يقول: هل ما قاله بعض العلماء عن تكفيرهم على أهل البدع لم أفهم السؤال.
يقول الأخ: ما أفضل الشروحات لنواقض الإسلام للشيخ محمد بن عبد الوهاب؟ لا شك أن كتاب نواقض الإسلام من أنفع الكتب وأهم الكتب، لكن لا بد أن يفهم فهما صحيحا حتى لا ينحرف الإنسان في فهم كلام العلماء. ونواقض الإسلام عليها شروحات كثيرة، منها شرح للشيخ ابن باز رحمه الله، ومنها شرح الشيخ عبد الرزاق البدر، وأنا من الله علي فشرحتها وطبع الكتاب وهو موجود في السوق. وأرجو أن يكون من أنفع الشروح، لأني استفدت من شروح السابقين وأضفت إلى ذلك بعض الأمور التي يحتاج إليها. يقول الأخ: ما هو القول الفصل في مسألة العذر بالجهل؟ الدارس للمسألة دراسة شرعية بعيدا عن التأثرات بالأشخاص يدرك أن الجهل إذا تحقق فهو عذر، وهذا في حقيقة الأمر عند جميع العلماء، لأن الذين يقولون من العلماء إنه لا عذر بالجهل في مسائل العقيدة يستثنون من ذلك من نشأ في بادية بعيدة أو كان حديث العهد بالإسلام. لماذا؟ لأنها بادية ولأنه حديث عهد بالإسلام، وإنما لأنه جاهل. فالجهل متفق عليه، ولكن الخلاف، يعني العذر بالجهل متفق عليه، ولكن الخلاف هل فيه جهل أو لا. فبعض العلماء يقولون مسائل العقيدة واضحة في الكتاب والسنة وعليها إجماع المتقدمين، فليس فيها جهل إلا إذا قام الدليل على وجود الجهل. متى يقوم الدليل؟ قالوا إذا كان هذا الرجل أسلم الآن فهذا نعم جاهل، أو كان في بادية بعيدة ما يصلها شيء. والذين يقولون بالعذر يقولون إذا ثبت الجهل كان عذرا، وإذا انتفى العذر. وأنا الذي ظهر لي بدراسة كلام العلماء والأدلة أقول إن المسائل العقدية في هذا الباب على قسمين: المسائل الكبرى كمسائل أصول التوحيد وأصول الشرك، فهذه الأصل العلم بها، ومن ادعى الجهل حققنا في دعواه، فإن ثبت الجهل عذرناه، وإلا فالأصل أنه عالم وأن الناس يعرفونها. ومسائل دون هذه المسائل فهذه الأصل فيها الجهل، ومن ادعى الجهل صدقناه. وهذه المسائل يا إخوة تختلف من بلد إلى بلد، فليست السعودية مثل إندونيسيا، وليست إندونيسيا مثل مصر. يعني كون المسألة من المسائل الكبرى أو من المسائل الخفية هذا يختلف من بلد إلى بلد، فلا بد من بصير ينظر في هذه المسألة ليعرف الأصل فيها. هل هو الأصل العلم؟ فمن ادعى خلافه لا نصدقه حتى يقوم الدليل على أنه جاهل، أو الأصل فيها الجهل، فمن ادعى الجهل صدقناه لأنه الأصل. وعلى كل حال فالجهل متى ما ثبت كان عذرا. وذلك نحن نرى والله أعلم أن أكثر دول الإسلام
غلب فيها الجهل في مسائل العقيدة، فلا نكفر عوام المسلمين بهذه المخالفات العقدية. الذين يستغيثون بالقبور ويطلبون الأولياء نحن ما نكفرهم، نعم هذا شرك ونذمه، لكن لا نكفر عوام المسلمين، لأن هذه المسائل بالنسبة لهم خفية، وإن كان الأصل أنها أكثر هذه المسائل مسائل ظاهرة، لكن بالنسبة للمسلمين لما؟ لأنه سيطر على كثير من ديار المسلمين علماء يزعمون أن هذا هو الدين، والعوام إنما هم تبع للعلماء. ولذلك حتى شيخ الإسلام محمد عبد الوهاب رحمه الله لم يكن يكفر عوام المسلمين، حتى الذين يطوفون بقرب البدوي والحسين ما كان يكفرهم بأعيانهم، وإن كان يقول إن هذا كفر. وأنا أعمل على جمع كتاب أجمع فيه كلام العلماء في هذه المسألة وأقرب بعضه إلى بعض، ونجمع نصوصا، وقد وجدنا نصوصا كثيرة لشيخ الإسلام محمد عبد الوهاب في هذه القضية، وقضية أنه يعذر يعني بالجهل، وقد وفقنا بينها وبين بعض العبارات بعض عباراته التي قد يفهم منها أنه لا يرى العذر بالجهل. فخلاصة المسألة أن نقول إن العذر بالجهل متفق عليه، ولكن النزاع في تحقيق وجود الجهل، فالذي نقرره أنه إن ثبت الجهل ثبت العذر، إن ثبت الجهل ثبت العذر. يقول السائل: أحسن الله إليكم، هناك من يقول إن اتخاذ الستار أو الحائل بين المعلم والنساء في مجالس العلم لم يكن في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، بل الاستمرار والمداومة على اتخاذ الستار بين المعلم والنساء بدعة، فما تعليقكم على هذا القول؟ هذه المسألة يا إخوة مسألة فيها إشكال في فهم مسائل البدع. ما سكت عنه الشرع نوعان بالنسبة للأمور التي تنسب إلى الدين: مصالح مرسلة وبدع. والذي يخلط بين الأمرين ينقلب عنده الأمر، فقد يحسن البدع لما رآه من المصالح المرسلة، أو يمنع المصالح المرسلة ظنا منه أنها بدع. فلا بد أن نعرف هذه القضية. ما هي المصلحة المرسلة؟ المصلحة المرسلة هي التي جاء الشرع بجنسها وسكت عن أنواعها، هي التي جاء الشرع بجنسها وسكت عن أنواعها، فأنواعها ترجع إلى اجتهاد الأمة. مثال ذلك: جاء الشرع بحفظ القرآن الكريم، لكن كيف يحفظ القرآن الكريم؟ مصلحة مرسلة، وذلك الصحابة اجتهدوا، جمعوا القرآن مع أنه لم يكن مجموعا في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، كتبوا القرآن في المصحف ونقطوا الحروف، مع أن هذه النقط لم تكن موجودة في زمن النبي صلى الله عليه وسلم. يا إخوة ما كانت الحروف تنقط، ما فيه نقطة فوق النون ونقطة تحت الباء ونقطتان فوق التاء ونقطتان تحت الياء ونقطة في الجيم، ما كان فيه. ولذلك تصوروا أن الأمر بقي إلى اليوم هكذا، كيف نقرأ؟
لكن اجتهدوا فوضعوا نقاطا وكتبوا المصحف بهذا وهكذا، هذه مصلحة مرسلة. ومن ذلك هذه القضية التي بين أيدينا، فإنها من المصالح المرسلة وليست من البدع في شيء، لأن الشرع جاء بالفصل بين الرجال والنساء حتى في المسجد من جهتين. الجهة الأولى أنه جعل باب خاص في المسجد للنساء ما يدخل منه إلا النساء، ليفصل الرجال عن النساء. وجاء في السنة أن خير صفوف النساء آخرها لكي يبعدن عن الرجال. فالفصل بين الرجال والنساء أصل شرعي ما أمكن، لكن كيف يفصل؟ هذه مصلحة مرسلة. وكلما حدث شيء من الفتنة عند الناس وضع له ما يناسبه. واليوم هناك تساهل في النساء وتساهل في الرجال، ما نقول يعني كل الناس هكذا، لكن هذا موجود. حتى بعض الصالحات عندهن تساهل وتضحك مع الشيخ، وأكثر النساء مثلا ما يعتقدن تغطية الوجه، فتأتي وكاشفة وجهها، وربما تبتسم للشيخ وهو يتكلم والأستاذ وهو يتكلم، وربما يعني تكون جميلة ويصبح كل شوي ينظر. وأيضا حتى يعني الرجال في زماننا ليسوا كالسابق، وقد يكون هناك تساهل في النظر، وهذا يؤدي إلى مفاسد كثيرة. فوضع الحاجز بين المعلم والطالبات من المصالح المرسلة وليس من البدعة في شيء، بل قد يكون واجبا، وذلك عند حدوث التساهل ووجود الفتن. وأنا أقول يا إخوة، الزمن كثر فيه التساهل، وذلك يجب على المعلمين والأساتذة الحذر. والشيء بالشيء يذكر في مسائل التواصل الاجتماعي، الواتس ونحو ذلك، يجب الحذر يا إخوة في التعامل مع النساء. أنا أقول ينبغي على النساء أن يحذرن، وأنا أرى والله أعلم أنه لا ينبغي للمرأة أن تتواصل مع الشيخ مباشرة في هذه الوسائل. إن أمكن أن تتواصل عن طريق زوجته أو عن طريق أخيها فإنه أبعد عن الشر، لأن هذه الوسائل للشيطان فيها مدخل كبير، وفيها قرب أشد من القرب الحسي. وربما أجابها بجواب فقالت شكرا وأرسلت وردة، فيبدأ الشيطان يلعب حتى قد يقع الشر. فينبغي الفصل والحزم في هذه المسائل من جهة النساء ومن جهة الأساتذة. لا تقل أنا، إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم، ولا أضر على أهل العلم من النساء، من فتنة النساء. والنبي صلى الله عليه وسلم لما خرج يقلب صفية ومر رجلان فقال على رسلكما أنها صفية، قال أو عليك يا رسول الله؟ قال إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم. فلا تغفل عن الشيطان ولا تجعل للشيطان فرصة على قلبك. إن كان ولا بد فالزم الجدية والرسمية في الكلام،
إياك أن تتساهل مقدار شعره. هذه اتركها. الورود والرموز ما تعرف لها طريقا، وحتى الخطاب انتبه للخطاب. أنتم، لا لا أختي لا، أنتم بخطابات بعيدة وجدية ورسمية، ثم بمجرد أن تنتهي احذف الرقم. أما تسجل الرقم وتضع عليه علامة، هذا مدخل من مداخل الشيطان. وأسلم ما عليك أن يسلم قلبك. والقرب من مثل هذه المسائل خطر عظيم، والشيطان حريص. ولذلك أنا أنصح بالحذر الشديد، وفي حال الضرورة يتكلم طالب العلم أو الشيخ أو المعلم مع السائلة أو المرأة التي تسأل في وسائل التواصل الاجتماعي، وخاصة الوسائل الخفية الخاصة ما هي علن في الظاهر مثل الواتس ونحو ذلك، بالجدية التامة والرسمية التامة والوقوف عند الحد وعدم تجاوز ذلك. ومن ثم أيضا هذا الذي أنا أقوله دائما، لا تحفظ الرقم عندك أبدا. وقد تقول لك يا شيخ أنا أحفظ رقمي عندك حتى أتواصل معك في الأسئلة أنفع أخواتي المؤمنات. لا تحتفظ بالرقم، إذا جاءت الضرورة تقدر بقدرها. فأسأل الله أن يهدينا وإخواننا. هذا الباب ليس من البدع في شيء، واتخاذ الساتر أمر محمود، وقد يكون واجبا عند وجود الفتن والخوف على النفس أو على الناس من هذه الفتن. يقول الأخ: ما هي العلاقة أو التلازم بين صحة العقيدة وصحة المنهج؟ طبعا يا إخوة، أو بعبارة أخرى، ما الفرق بين العقيدة والمنهج؟ المنهج أعم من العقيدة، والعقيدة جزء من المنهج، بل هي أصل المنهج ورأس ما يتعلق بالمنهج. المنهج يشمل كل شيء، لأن المنهج هو الطريق المستقيم، هو صراط الله المستقيم، ويشمل حماية الدين، يعني يشمل الدين كله ويشمل حماية الدين كالجرح والتعديل، هذه من المنهج، لأنه يحمى بها الدين ويميز بها بين أهل الحق وأهل الباطل. أما العقيدة فالعقيدة جزء من المنهج، وهي أهم المنهج، وهي تعود في مجملها إلى الإيمان بالله والملائكة والرسل والكتب واليوم الآخر والقدر خيره وشره حلوه ومره من الله تعالى، وما يتبع ذلك كحق الصحابة وكرامات الأولياء ونحو ذلك. هذه العقيدة ما تخرج عن هذا، وهي جزء من المنهج، وهي أهم المنهج، لأن المنهج متفرع عليها من جهة بقية الدين، ولأن المقصود من منهج الحماية أن تحمى العقيدة وأهل العقيدة، ويميز بين أهل الحق وأهل الباطل. هذا الفرق بين يعني المنهج والعقيدة. هل قول الرجل لصاحبه لما فعل كفرا يا أخي فعلت كفرا أعد الشهادتين يعتبر تكفيرا؟ نعم،
نعم لو قال له يا أخي فعلت كفرا وهذا كفر فهذا صحيح، بشرط أن يكون كفرا. أما أن يقول له أعد الشهادتين فلماذا؟ لأنه خرج، يريد أن يدخله مرة أخرى، وهذا تكفير له، ولا يجوز إلا بالطريقة التي ذكرناها. وهذا يا إخوة حتى قاد بعض الناس إلى الوسوسة. واحد من التكفيريين يقول أنا أغتسل في اليوم 10 مرات 20 مرة، لأن كل ما أقول أنا كفرت، قل الشهادتين، فأقوم وأغتسل وأقول الشهادتين. وهذا شأن الانحراف عن الصراط المستقيم، لا يقود إلا إلى شر. العذر بالجهل انتهينا منها. يقول: إذا أسلم رجل كافر وشككنا في إسلامه كمن أسلم يريد النكاح بالمسلمة وبعد دخوله في الإسلام لا يعمل شيئا. إذا أسلم لينكح امرأة مسلمة فهذا مسلم، ونحكم له بالإسلام ما دام أتى بالشهادتين. ولكن إذا أتى بناقض بعد ذلك فإنه يكون كافرا. مثلا نحن عندنا هذا اللي أنا أعتقده، إذا ترك الصلاة ما صلى، علمناها الصلاة وقلنا له من أركان الإسلام الصلاة وأبى أن يصلي وبقي مدة لا يصلي، فإن هذا ينقض إسلامه الذي جاء به. وكذلك إذا أتى بناقض. أما أن نكفره ابتداء بدون أن يأتي بناقض من النواقض فلا، بل نثبت له الإسلام ما دام أتى بالشهادتين. يقول الأخ: كيف الجمع بين حديث الوصية بإحراق نفسه بعد موته وحديث من كره لقاء الله كره الله لقاءه؟ طبعا كونه أوصى بإحراق نفسه هذا ليس شيئا طيبا، ليس شيئا طيبا، ولكن الذي جعله يفعل ذلك هو غلبة الأمر على عقله، غلبة الخوف على عقله. ومن أحب الله أحب لقاءه، ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه. هذا عند حضور الأجل، هذا المقصود. وإلا كل إنسان ما يحب الموت، كل إنسان ما يحب، كلنا نكره الموت. لكن ما المقصود؟ من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه، ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه. أن المؤمن إذا حضره الأجل يبشر: يا أيتها النفس الطيبة كانت في الجسد الطيب اخرجي حميدة وأبشري بروح وريحان ورب غير غضبان. فإذا بشرت بهذا استبشرت فأحبت لقاء الله، فيحب الله لقاءها. وأما غيره فإنه إذا حضره الأجل يقال له: أيتها النفس الخبيثة كانت في الجسد الخبيث اخرجي ذميمة وأبشري بحميم وغساق وآخر من شكله أزواج. فإذا بشرت بهذا كرهت لقاء الله، لأنها بشرت بالنار فيكره الله لقاءها. إذن هذا الحديث يا أخوة ليس في الدنيا قبل حضور الأجل، وإنما عند حضور الأجل عند البشارة. فمن الناس من يبشر فيحب لقاء الله فيحب الله لقاءه، ومن الناس والعياذ بالله نعوذ بالله من سوء الحال من يبشر فيكره لقاء الله فيكره الله لقاءه. لعلنا نقف عند هذا الموطن ونلتقي غدا إن شاء الله كما ذكرنا في درس
الصباح في ساعتين إن شاء الله، وأسأل الله عز وجل أن يجعل فيما نقول خيرا وبركة، وأن يجعل ذلك مما يسرنا عند لقائه سبحانه وتعالى. والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا وسلم. Al Iman TV, sarana penyubur keimanan.